السلام عليكم ورحمة الله. أعفن ديربي شوف التاريخ هو هاد الديربي هذا. تيربي فيها الدخان، الدخان اللي شفناه في ال terrain، الاخرين شعلوا العافية هنا، الاخرين شعلوا العافية هنا، طيح نوض لعب كره 2 ثواني، طيح نوض. واحد اللعاب سميتو مفيد، والله حتى حشومه يلعب حتى كره يكون اصاحبي ود دربكم، والله ما نديه يلعب معايا من يفوت زرق بزاف اصاحبي. واش بغيتي نطلبوا لك شي رباط صليبي تجيك اصاحبي باش نتهناو منك؟ ما يكونش داكشي اللي تدير الكره اصاحبي. ترى كون ما كنت بلاصة ديال نتفرج فيك اصاحبي ما نلبسش ال tenue اصاحبي، ما نلبسوش باش نشوفك انت اللي معايا في فرقه في vestiaire انت جالس تا بوش تجي تلعب معايا انا، انت واحد زرق بحال كيلعب. وحتى كره صاحبي première mi-temps شفنا فيها 10 دقائق تاع اللعب، deuxième mi-temps 7 دقائق، الماتش كله فيه 17 دقيقة ما تبقى. طيح الدخان الدخان طيح، لعابه تاع الرجاء كلشي طيح طيح، هذا ينوض هذا، الاخرين الدخان، الكره ما كايناش، المدرب تاع تزرق. علاش تقول لي زرق؟ حاجة الفرقة اللي الرجاء دابا هاد الفرقة خصك تربحها، حيت ال niveau ديالهم طايح، انت خصك تربحهم، انت عندك اللعابه كوم احسن منهم في اللعابه، انت خصك تربحهم. انت تبان انت ضعيف، ما كتربحش الماتشات، كتبان صفر، انت الخلعة، انت كتبان صفر، انت اللي غتعطي الثقة للعابه، انت كتبان اكثر منهم مخلوع. واش دابا انت دابا انا دابا كنشوف دابا انا بن هاشم اش غيضيف لزياش، ولا اش غيقول ليه، ولا اش غيقول للمرابط؟ ما يمكنش، ما يمكنش. الديربي ضعيف صراحة، ما فيه حتى شي حاجة، ما شفنا فيه لا ما شفنا لا رياضية كما قلنا في الفيديو السابق، شفنا شي حاجة حنا كنتفرجوا في الراديو، تفرج تسنى الدخان وقف، دخل شوية طيح لك لعاب، خرج كره، ثلاثة الباصات ما شفناهمش، ويجي شي واحد شي هرقاوي بدا يصدع لنا راسنا، لا حكا الركراكي ما تيعيطش على فلان، ما تيعيطش على فلان، اش كتعيط على فلان؟ تنقول لكم اللعاب في المغرب في البطولة راه كيلعب 17 دقيقة في الماتش كامل، و90 دقيقة بنادم كيلعب فيها 10 دقائق، وحكا لا بغيتي انت يلعب حكا والله الا كنا دينا الاخر بلاصته مرابط ولا هذا، كون حيدنا الزمزولي يجيو بلاصتو هذا واحد حيد هذا جيب هذا. وراه ازرق واحد في هذوك ال sélection اللي كيجي من الاحتراف احسنهم كيلعب عندنا هنا في هذه البطولة المعفونه هذه. الماتش فيه حتى شي حاجة هي تحمر الوجه، كتفرج كتضيع فيهم الوقت، تحرق معاهم دمك، والو ما كتشوف كره، ما تشوف نتيجة، ما تشوف حتى شي حاجة، علاش كتفرج؟ الله اعلم. ساك واحد هو يدير changement في دقيقة 116 زعما غيبدل لي شي حاجة. ساك ورحمة الله.